اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ألف بين قلوبهم. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم. اللهم ارحم على حالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم انصر المظلومين في كل مكان. اللهم انصر المظلومين في كل مكان. يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرض المسلمين. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ادخلنا الجنة الفردوس. اللهم ادخلنا الجنة الفردوس. اللهم ادخلنا الجنة الفردوس وأجرنا من النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصلى الله